Audio Jungle. ندوزو على بركة الله نشوفو لا بارتي اللي كانت كتخص الالجبر. اللي نبغي نشير ليه في هاد البارتي بلي كانوا دو كيسيون اللي فيهم واحد الاشكال. كيسيون كانت متعلقه بالكور، يعني كانت كتبغيك شويه تكون ميتريزي الكور، وكيسيون كان فيها غلط، يعني كانوا دايرين دو شوا اللي صحاح، وفي الورقه قالك كوشي غير لا بون ريبونس. نبداو على بركة الله. لا كيسيون 9 هي اللي كانت متعلقه بالكور. Que soit lambda appartient à R étoile est une valeur propre d'une matrice A carré d'ordre n. Et B est une matrice d'ordre n telle que déterminant de B est égal à lambda. Alors lambda est une valeur propre de. On a 4 choix. Le choix اللي صحيح هو B A B moins 1 mais كون قالولنا بلي راه A diagonal، يعني في هاد المعطى كون زادونا بلي راه A diagonal. نقولو علاش. ناخدو واحد ليكزومبل اللي هو بسيط بماتريس دوردر 2. هاد لا ماتريس اللي بالصفر هي لا ماتريس A اللي هي 1 0 0 3، ولا ماتريس اللي على اليسار هي لا ماتريس B اللي هي 1 0 2 1، و لا ماتريس اللي بقات على اليمين هي لانفيرس ديال هاد لا ماتريس B. نبغي نشير ليه عاوتاني بلي راه في الكور شفنا اي ماتريس اللي هي دياغونال، هاد لا ماتريس راه دياغونال، اي ماتريس دياغونال راها دياغوناليزابل، و لي فالور بروبر ديالها هما اللي كيكونوا في لي زيليمون ديال دياغونال. يعني هاد 1 راه فالور بروبر ديال هاد الماتريس A، و 3 حتى هو راه فالور بروبر ديال هاد لا ماتريس A. خود نتا هادشي هاد لا ماتريس بي خودها كيفما بغيتيها، يعني خود دي فيكتور كيفما بغيتيهم، يعني ملي دير البرودوي اللي هو بي في ا وتضربو في هاد لانفيرس ديال هاد بي غيعطيك واحد لا ماتريس. هاد لا ماتريس الا درنا لا دياغوناليزاسيون، يعني جبدنا لي فالور بروبر ديالها غنلقاو عندها دو فالور بروبر اللي هما شنو هما 1 و 3. وهاد لا فالور بروبر اللي هي 1 غيكون عندها واحد الفيكتور بروبر اسوسيي اللي هو هذا 1 0 في هاد الحاله اللي خديت. وهاد الفالور بروبر الثاني 3 عندها فيكتور بروبر اللي هو 2 1. دونك لو ميم كا ملي غنمشي ندير دياغوناليزي هادي راه نلقى عندها دو فالور بروبر كيف قلت، لا فالور بروبر 1 و 3، و لي فيكتور بروبر اللي غادي نلقاهم هما 1 0 و 2 1. يعني في لو كا علاش قلنا بالضبط يقول دياغونال، حيت كون ما كانتش دياغونال نحطو اي ماتريس هنايا غنوليو في الشك، يعني غنبقى يعني غير تكهنات واش غيكون عندها نفس لي فالور بروبر او لا. و ديتيرمينون دو بي تيغال لاندا ما عندها حتى شي دور يعني في هذا الشيء، يعني تقدر ديتيرمينو كتعطينا في الاخر عدد، ويقدر بحال هاد ا عندها واحد لا فالور بروبر اللي هو 2، و ديتيرمينون دو بي جا فجأة تولقينا 2، يعني ماشي بالضرورة انه غيعطينا نفس الفالور بروبر، يعني الفالور بروبر غتكون هي نفس الديتيرمينو ديال لا ماتريس دو باساج. دوزو لا كيسيون 10، يعني هاد لا كيسيون 9 كتبغي شويه غير الكول يكون شويه ميتريزي. La question 10, on considère le système linéaire suivant. On a le système linéaire. Pour quelle valeur de m le système est admis une infinité de solutions. Donc, on a la question de l'infinité de solutions ou là aucune solution. Dans le cas, on utilise la méthode de Gauss. يعني كنجبدو le triangulaire supérieur وكم دوك الساعة نقارنو، نشوفو la valeur de m باش غيكون عندنا une infinité de solutions، و la valeur de m باش يكون عندنا aucune solution. فوالا نبداو بلا ميثود دو غوس. غنحطو لو سيستيم لينيير ديالنا، غادي نبداو نرجعو هاد الواحد زيرو وهاد الواحد زيرو، ومن بعد هاد جوج ام تاهي تولي زيرو. الا بغينا نرجعو هاد الواحد زيرو خاصنا يعني كنمشيو بيفو بيفو. هاد لو بيفو ديال لي زيكس يعني كاين هاد الواحد غادي يبقى فيكس، وغادي نرجعو هادشي اللي تحت منو زيروات مقارنة به. دونك هاد لا لين دو منين نبغي نرجعها زيرو مقارنة بلا لين ان، وكذلك هاد لا لين 3 منين نبغي نرجع هاد الواحد فيها زيرو غنديرو بارابور على لا لين 1. دونك الزيرو هنا اللي بغيت نرجعو كي غادي ندير هنا عندي واحد، شنو لوبيراسيون غادي نديرها مع لا لين 1 باش تعطيني زيرو؟ دونك غندير لا لين 2 موان لا لين 1. دونك غنقص هذا من هذا غيعطيني هنا زيرو، وكذلك نبقى نقص حتى من هنا. دونك هادشي درنا هنا غتعطينا واحد ناقص واحد هي زيرو، دوزيام موان ام هي ام، و ان بليس ام او كاري موان زان غتعطينا هي ام او كاري. واحد ناقص ام عفوا ام بليس ان موان ام غتعطينا ان. لو ميم كا عاوتاني الا بغينا نرجعو هذا واحد غادي نديرو بارابور على لين ان، نديرو لا لين 3 موان لا لين ان غتعطينا ان موان ان اللي هي زيرو، دوزيام موان ام اللي هي ام، و دو موان زان اللي هي ان، و زيرو موان ام اللي هي موان ام. دونك رجعنا يعني هاد لي دو لين فيهم هنا زيرو، مي هنا خصنا نرجعو زيرو بلاص ام. دونك ملي غادي نبغي نرجع هذا زيرو كنديرو بارابور هذا اللي كاين هنا الوسط،
يعني هاد الكويفيسيون. دونك هنا شنو هي لوبيراسيون اللي غادي نديرو هاد لا لين موان هاد لا لين، هنا غيولي عندي زيرو. دونك هي غنديرو ام موان ام غتولي زيرو. دونك هنا غادي يبقى زيرو، حيت هنا زيرو موان زيرو تبقى زيرو، وهنا ام موان ام حتى هي زيرو. واحد موان ام او كاري غتبقى هي واحد موان ام او كاري. موان ام موان زان هي موان ام موان زان. دونك لو سيستيم رجعتو تريانغولار سوبيريور. دونك غتولي عندي هي اكس بلس ام يكغيك بلس زد كتساوي ام، وهنا ام يكغيك بلس ام او كاري زد كتساوي ان، وهنا ان موان ام او كاري في زد كتساوي موان ام موان زان. دونك انا شنو سولوني؟ قالي بور كيل فالور لو سيستيم ادمي ان انفينيتي دو سوليسيون. انفينيتي سوليسيون خصني نحصل هنا على زيرو وهنا على زيرو. دونك ملي نعوض هنا ام ونعوض هنا ام نحصل هنا على زيرو وهنا على زيرو. كون سولوني قال لي اوكان سوليسيون، هنا فهاد لوكا خصني نحصل على هنا زيرو وهنا ان. دونك حنا ندوزو الباج سويفون. بور كيل يعني بور كو لو سيستيم سوغا ادمي ان انفينيتي دو سوليسيون il faut que خاص هاديك واحد موان ام او كاري اللي هي عندنا هنا تكون كتساوي زيرو، وحتى موان ام موان زان حتى هي تساوي زيرو. دونك واحد موان ام او كاري هي متطابقة عامة اللي هي واحد موان ام عامل لي واحد بليس ام حتى هي تساوي زيرو، ولتحت ما موديفينا في والو. هنا عندنا الضرب ديال جوج ديال المعادل، يعني جوج ديال لي زيكسبرسيون الا بغيت نديرهم يساوي زيرو، يعني هذا يساوي زيرو اولا هذا يساوي زيرو. هنا تعطينا ام ايكال ان، وهنا ام موان زان، وهنا ام موان زان. دونك هادو هما لي سوليسيون اللي لقيت، يعني عندي دو سوليسيون ان و موان زان في ام. دونك يعني الا عوضت انا بموان زان شنو غادي يحصل، ولا عوضت بان شنو غادي يحصل؟ نرجعو للسيستيم ديالنا. الا عوضنا بان هنا اش تعطينا؟ ان موان ان او كاري اللي هي زيرو، وهنا اش تعطينا؟ موان يعني يعني كاين هنا واحد الموان غنعوض واحد ان غتولي عندي موان زان موان زان هي موان دو، غتولي عندي هنا زيرو كتساوي موان دو. وفي هاد لوكا يولي عندنا سيستيم اللي هو ما فيه حتى شي سوليسيون، يعني سيستيم انكومباتيبل في هاد لوكا، يعني تولي عندنا نادمي اوكان سوليسيون. نعوضو بموان زان غتولي عندنا موان زان الكل كاري اللي هي ان، حيت أس عدد زوجي غتولي واحد ناقص واحد اللي هي زيرو، وهنا موان زان مع الموان اللي قبل غتولي هي ان، غتولي واحد موان ان اللي هي زيرو. دونك هنا زيرو كتساوي زيرو بوغ ام ايت ايكال موان زان، يعني حصلنا على زيرو تساوي زيرو. دونك لو سيستيم ادمي ان انفينيتو دو سوليسيون. يعني دونك ملي تكون m est égal à moins 1 le système sera admis une infinité de solutions، وملي m غادي تساوي 1 le système sera n'admet pas aucune solution. دوزو لا كاستيون 11 وهي الكاستيون اللي كتضيع الوقت لبزاف ديال لي زيتيديون واللي هي مريضه، واحد ديما يخليها هي الاخرى. هنا سوا لا ماتريس بي اللي هي q d q على بويسونس موان 1 افيك عطاونا d وعطاونا q. دونك طلبوا منا نكالكيليو بي على بويسونس 5. دونك اول حاجه حنا الا بغينا نحسبو دي على بويسونس 5 خصني نحسب بعدا بي على بويسونس ان. ملي نحسب بي على بويسونس ان ديك الساعه ان نعوضها ب 5. وشنو هي بي على بويسونس ان؟ هي كي في دي على بويسونس ان في كي على بويسونس موان 1. دونك دي هادي غادي نرفعها غير على بويسونس ان، دونك غتولي عندي ناقص جذر جوج على بويسونس ان، وهنا ناقص جذر جوج على بويسونس ان. دونك هادي هي دي على بويسونس ان. زيرو اللي رفعنا على بويسونس ان غيبقى زيرو. المشكل فين كاين؟ كي عندي مي كي على بويسونس موان 1 ما عنديش، هي اللي غادي نقلبو عليها ونجبدوها بلا ميثود ديال لا كوماتريس. قبل نحسبو ديتيرمينون دو كي، الا حسبنا ديتيرمينون دو كي غادي نلقاوها 1. دونك لا ماتريس هي انفيرسيبل، ادمي واحد لا ماتريس لي انفيرس كي على بويسونس موان 1 اللي غادي نحدوها ب 1 sur déterminant de qui fois la matrice يعني fois la comatrice de qui transposée. الكوماتريس اللي بغينا نحدوها ما هي الا يعني كنحدوها بلي ماتريس مينور ديال لا ماتريس كي. دونك يعني لا ميثود راها باينه، غنحدو غنلقاو هادي هي يعني لا ماتريس يعني الكوماتريس دو كي ونترونسبوزيوها ونحسبو ديك الساعه كي على بويسونس موان 1 اللي هي 1 sur déterminant يعني 1 sur 1 fois la comatrice transposée. Donc qui à la puissance moins 1 هي الكوماتريس transposée de qui. دونك هادي هي لا ماتريس انفيرس دو كي. دونك دي على بويسونس 1 كيف قلنا غادي نرفعو غير هاد لي كوفيسيون على بويسونس 1. دونك نجيو نحسبو بي على بويسونس 1 اللي هي كي في دي على بويسونس 1 في كي على بويسونس موان 1. نبداو بالضرب الاولاني اللي هو كي في دي على بويسونس 1. اللي بغا نشير ليه راه الضرب ديال كي في دي في كي موان 1 راه ماشي هو كي موان 1 في دي عاد في كي. دونك حنا عارفين هادي يعني الضرب ماشي تبادلي في لي ماتريس.
دونك هادي علاش هي لا فورمول جينيرال في يعني في لا فورم دو دياغوناليزاسيون. و حتى في لا كيسيون كيف قلنا لنا، راه كان عاطينك دو شوا، كنعطيك بي في ا في بي على بويسونس موان زان، وكنعطيك بي على بويسونس موان زان في ا في بي. داكشي علاش حنا لا فورم دو دياغوناليزاسيون كتبدا من لا ماتريس دو باساج في لا ماتريس دياغونال، وفي لانفيرس دو ماتريس دو باساج. دونك نديرو الضرب الاولاني اللي هو كي في دي على بويسونس ان، وما هو الا ضرب، يعني خاصنا نكونو تا هو ضابطينو. عطانا هادشي، وهادشي اللي يعطينا غادي نضربوه في كي على بويسونس موان زان اللي هي هادي، وغيعطينا يعني يعني لا فورمول جينيرال دو دياغوناليزاسيون ديال بي اللي هي بي على بويسونس ان. دونك حنا بغينا بي على بويسونس 5، يعني انا نعوضوه ب 5 يعني في اي كويفيسيون هنايا. دونك هادي هي بي على بويسونس 5 وما خرجت حتى شي وحده. يعني تقدر هاد لا كيسيون يعني تشد معاك الوقت بزاف وفي الاخر ما تخرجش، يعني حاول تخليها هي الاخرى باش ما تخليكش تستريسا شويه. ندوزو لا كيسيون نيميرو 12، وهي اللي كانوا فيها دو شوا اللي صحاح. يعني فهاد لينونسي ديال هاد لا كيسيون شنو قالوا سوا سي لا ماتريس كاري دوردر 4 on suppose que le spectre de C est -2 -1 1 2. الوغ هو عطاونا 4 شوا، واحد دو شوا استثنيتهم علاش؟ حيت قالك لو رون ديال سي او لو رون ديال سي على بويسونس موان 1 كيساوي 3. لو رون ما عنده حتى شي علاقه بلا يعني بلوردر ديال لا ماتريس، وما عندوش علاقه بلو سبيكتر ديالها. مي فهاد لو كا اللي عطينا لو رون ديال سي بلس اي 4، عاوتاني عطينا لو رون ديال سي موان اي 4، هنا خصنا نفكروا شويه. علاش؟ حيت فاش كتفكرنا هاد لو رون ديال سي موان اي 4، ومن بعد هنا شنو كانت هنا سي موان لاندا اي 4، هاد لوردر ديالها 4 يعني سمينا اي 4. دونك سي موان لاندا اي 4، ولاندا باش عوضوها ب 1 هنا في هاد لو كا. اما هنا سي موان لاندا اي 4 عوضو لاندا بموان زان تولي موان تولي بليس اي 4. دونك هاد لي دو رون يعني ديال هاد لا ماتريس سي نقدروا نحسبوهم، حيت في هاد لو رون امتى كنستعملوا هاد لا فورمول ديال رون سي موان لاندا ايكال ملي كنبغيو نحسبوا الديمونسيون ديال ليسباس يعني ديال سوز اسباس بروبر. يعني ملي كنحسبوا الديمونسيون ديال سوز اسباس بروبر ديال شي فالور بروبر اللي اسوسي لشي فالور بروبر، اش كنقولوا هو ان موان لو رون ديال لا ماتريس موان لاندا اي ان. دونك هادي اللي داروا هنا لا ديمونسيون. ملي كنحسبوا لا ديمونسيون ديال شي سوز اسباس بروبر، اش كيعني داك الرقم اللي كنحصلوا عليه؟ بحال احسن ندوزو لواحد لا كيسيون هنا، واخا باقي ما وصلناش ليها. هنا حسبت لا ديمونسيون، لا ديمونسيون ديال او لاندا هي شنو هي؟ ان موان لو رون ديال ا موان لاندا اي ان. سا ديبون يعني لا ماتريس اللي حنا شنو مسمينها. يعني هاد لا ديمونسيون حنا ملي تنحسبوها تيعطيني في الاخر واحد الرقم. هذا الرقم شنو تيعني؟ هادشي يعني باللي يعني بحال الرقم عطاني جوج، اش كيعني؟ كيعني باللي راه هذيك لا فالور بروبر اللي هي لاندا راه غتعطينا دو فيكتور بروبر، او عطاتنا ثلاثه، يعني عطاتنا ثلاثه غتعطينا باللي راه ثلاثه لي فيكتور بروبر غادي نحصلوا عليهم من هذيك لا فالور بروبر. نعطيو واحد المثال بحال هنا ديمونسيون ديال او موان زان ملي غنحسبوه غنلقاو هو 2. يعني هنا 2 اش كتعني بلي دو فيكتور بروبر. شنو هي دو فيكتور بروبر؟ يعني غنحصل على جوج من هاد، واحد بحال ماذا وواحد اخر. نرجعو لحد الان شي خصنا نعرفوه. فوالا عندنا هنا لو رون ديال سي موان اي 4 عطانا 3، و لو رون ديال سي بلس اي 4 عطانا 3. هاد لي ريبونس صحاح. علاش؟ حيت نورمالمون هذا فالور بروبر، هذا فالور بروبر، هذا فالور بروبر، هذا فالور بروبر، يعني 4 لي فالور بروبر، و لوردر ديال لا ماتريس اللي عندنا هو 4. دونك هاد لا فالور بروبر يعطينا فيكتور هو الاول، وهذا غيعطينا فيكتور، وهذا غيعطينا فيكتور، و حتى الاخر يعطينا فيكتور. ودونك هذيك الساعه غادي نشكلوا واحد لا ماتريس دو باساج اللي لوردر ديالها هو 4، يعني بحال يعني لا ديمونسيون ديال لا ماتريس سي، يعني لوردر ديال لا ماتريس سي. دونك هنا خصو يعطينا 3 باش منين نجيو نحسبوا لا ديمونسيون اللي قلنا هو ان موان لو رون ديال سي بليس لاندا اي ان، خصو يعطيني 1 لكل واحد في هادو. كل ديمونسيون ديال كل فالور بروبر خاصو يعطيني 1. ومن امتى يعطيني 1؟ مني غيكون هاد لو رون ديال هادشي كيعطيني 3. علاش؟ باش ندير 4 اللي هو ان، كتساوي 4 موان 3 تعطيني 1. دونك هادي كيسيون دو كور، يعني حنا باقي ما دايرينش الكور ديالي، يعني ما غنحاولوش نفهموها. مي الا رجعتو للبولي كوبر غتلقاو يعني هاد لا فورميل بيان ديتاي في لا كيسيون. يعني هنا كانوا دو كيسيون صح، يعني واش دير في هادي وفي هادي. يعني هنا كيبقى انا كنظن بلي راه يعني البروف يعني بلاص، يعني هادي كنكتبها في الاقتراح السي، وهادي كنكتبها في الاقتراح الدي.
دونك هذا يكون هزها من سي داير لها كوبي وداير لها هنا كولي وموديفا الموا هنا، يعني كانت هنا بليس موديفا هنا بالموا، ولكن هنا ما موديفاش الرقم، كان بغا يحط هنا شي جوج ولا شي ربعة باش تعزل هادي بوحدها، يعني تكون غير السي اللي صحيحة. يعني كنت انا في ليكزام غادي ندير السي بوحدها حيت هادي غيكون غير هز كوبي كولي وما موديفاش هاد الرقم 3. لا كيسيون 13 قالنا اون كونسيدير لا ماتريس سويفون، يعني من هنايا حتى لتحت، يعني هاد لا كيسيون ديما كتحط. هنا قالنا واحد لا ماتريس ا عطاوها ولا بروميير كيسيون قالك حدد لا بولينوم كاركتيرستيك ديالها. لا فورمول باش كنحددو لا بولينوم كاركتيرستيك ديال شي ماتريس في هاد لو كا ا هي لو ديتيرمينون ديال ديك لا ماتريس موان اكس، يعني خد اي فاريابل هنا اي 3، يعني حيت هنا لوردر ديالها اللي هو 3. دونك في هاد لو كا حطيناها ا موان اكس اي 3، يعني ساهله كيفاش كنحطها بلا نبقى نحسب هاد لا ماتريس ا موان اكس اي 3 راسها. نيشان نحط لو ديتيرمينون وندير غير هاد لي زيليمون ديال الدياغونال نقص منهم اكس. دونك هادو اللي هنايا بحال موان زان و ان راه حطيتها كما هي، ان موان زان تا هما حطيتها كما هي، موان دو موان دو حتى هي، غير موان دو غنحط تحتها موان اكس، وهنا زيرو ناقص اكس واحد ناقص اكس. وهنا منحاولش نجي نحسب ديتيرمينو نيشان، ما علاش؟ حيت الا جيت نحسبها نيشان غادي نحصل على واحد الحدوديه من الدرجه 3. الحدوديه من الدرجه 3 ما نقدروش نحلوها باش نعرفوا حتى لي فالور بروف، هما اصلا في لي شوا تيعطيوها لك معمله، دونك ضروري ما خصكش تحصل على دو زيرو. فهاد لو كان درت ال 3 بليس ال 2، حيت الا شفنا هنا في ال 3 وزدت عليه ال 2 عطيني هنا واحد الواحد بليس ناقص واحد، عطيني هنا واحد الزيرو. دونك ها هو الزيرو الاول غيبان، يعني هنا واحد زائد ناقص واحد عطينا زيرو، وناقص واحد ناقص اكس، يعني ناقص واحد ناقص اكس، واحد ناقص اكس زائد ناقص جوج عطينا هي ناقص واحد ناقص اكس. دونك كذلك حتى هادي خاصني نشوف كيفاش نرجعها زيرو. انا الا جيت نشوف مزيان غنلقى بلي هادي الا نقصتها من هادي غتعطيني زيرو. دونك الا شديت الكولون 2 ونقص من الكولون 3 غنحصل هنا على زيرو، وهي اللي غادي نديرو هنا. دونك درنا سي 2 موان سي 3 غتعطينا زيرو. فوالا هذا ناقص هذا زيرو، وناقص اكس ناقص جوج هي ناقص اكس زائد جوج، حيت مع الموان موان تولي بليس موان اكس بليس 2، وهنا ان موان 2 تولي بليس 2 تولي 3. فوالا وهنا نقدر ديك الساعة نجي ونحسب ديتيرمينون. دونك نمشي بهاد لا لين، هنا كانت بليس موان بليس، دونك هنا بليس موان حتى هنا بليس، دونك كتولي عندنا بليس عامل موان زان موان اكس، ونحط يعني ديتيرمينون ديال لا ماتريس مينور اللي هي موان دو موان اكس 3 موان زان موان اكس بليس 2. وهنا نحسب كالكيل ديريكت غادي نلقى بلي عندي ناقص واحد ناقص اكس عامل هادشي اللي كان الوسط الا حسبته كامل غادي نلقى اكس كاري موان زان، و اكس كاري موان زان مشات تفكرني في متطابق هامة اللي هي اكس كاري ناقص واحد او كاري، يعني ا او كاري موان بي او كاري اللي هي ا موان بي عامل لي بي بليس ا، اللي هي نديرو هنا موان زان موان اكس غتولي عامل لي اكس موان زان عامل لي اكس بليس ان. في الامتحان هما كيبغيو الاكس يكون بليس، يعني هنا ما تكونش عندي ناقص اكس تكون اكس، دونك ضروري نتا تعمل بالموا. الا عملنا هنا بالموا دونك قبل كاع ما نعملو بالموا، فوالا الا عملنا بالموا طون، فوالا عندنا هنا اكس موان زان وهنا عندنا اكس بليس ان موان زان موان اكس. فوالا نعملو بالموا تولي عندنا موا عامل اللي هنا غتولي هنا ان، وهنا تولي اكس غتولي اكس بليس ان، وهنا تبقى اكس موان زان وهنا اكس بليس ان. لاحظوا بلي هنا كاينه اكس بليس ان وهنا اكس بليس ان، دونك الضرب ديالهم راه هو اكس بليس ان الكل او كاري، وهنا اكس موان زان وبقات الموا برا. وهاد لو شوا كان ما بين الاقتراحات. في لا كيسيون 14 قالنا pour quelle valeur de alpha appartient à R le vecteur v اللي هو موان زان الفا est un vecteur propre associé à la valeur propre 1 de A. دونك هاد لا كيسيون الانطلاقه ديالها كنبداوها ب ax كتساوي لاندا x، و لاندا يعني لاندا كيمثل لينا لا فالور بروبر اللي طالبين منا اللي هي 1. دونك هنا عوضنا ب 1 تبقى غير x، تولي ax كتساوي x، و a في x راه هي ديك لا ماتريس ديالنا، يعني لي كوفيسيون ديالها اللي هما على هاد الشكل غادي نضربهم في x ونحطهم على شكل سيستم لينير. فوالا غتولي عندي هي موان 2 x بلس y موان 2 z موان x موان 2 z x موان y بلس z، يعني هاد الكويفيسيون اللي هو حتى الفيكتور x شنو فيه x y z غنضربو في a وغيبقى عندي على هاد الشكل.
وهنا يبقى يساوي اكس، و اكس شنو قلنا هو اكس يكغيك زد، يعني تبقى اي لين كتساوي اكس تساوي يكغيك تساوي زد. يعني انا مبغيتش نديطاييها بزاف حيت معروفه. فوالا نكمل هنا الحساب. الا جيت نشوف هنا اكس اللي ديتها الطرف الاخر غتولي موان اكس، غتولي عندي هنا ناقص 3 اكس بلس يكغيك موان 2 زد. وكذلك يكغيك اللي جبتها هنا غتولي موان يكغيك، وهنا زد اللي جبتها هنا غتولي زد موان زد اللي هي زيرو. تبقى عندي اكس ايتيكالا يكغيك فهاد لوكا. حنا جبنا هنا اكس نديو يكغيك الطرف الاخر تولي اكس كتساوي يكغيك. دونك انا هاد يكغيك غادي نعوضها هنا، فيما تبان لي اكس غنعوضها بيكغيك، غتولي عندي هنا ناقص يكغيك ناقص يكغيك اللي هي ناقص جوج يكغيك، وهنا كانت اصلا ناقص دو زد. ناقص جوج يكغيك ناقص دو زد. الا دينا ناقص، دينا شي واحد فيهم للطرف الاخر يعني غادي نحسبو غنلقاو يكغيك كتساوي موان زد، حيت هنا غنختزلو بدو دو وغتبقى عندي موان يكغيك كتساوي موان زد. دونك يكغيك كتساوي ناقص زد. دونك عندي اكس كتساوي يكغيك و يكغيك كتساوي ناقص زد. دونك هنا الا بغيت نعوض صافي هنا لقيت كلهم كيتساوي، يعني لقيت الاطراف اللي باغيهم انا. هنا الفوقاني ما يبقاش كاع يهمني، الا بغيت هذا فاش غيهمني غير الا بغيت نتحقق خصو يعطيني في الاخر هادشي زيرو. دونك بالنسبه ليا اكس باش نعوضو بإيكغيك، وكذلك بالنسبه ليا شي زد تا هو باش نعوضو بإيكغيك. يعني فيما يبان ليا عفوا شي زد غنعوضو بموان إيكغيك. دونك ها هي تولي عندي هنايا ناقص 3 إيكغيك بلس إيكغيك موان 2 إيكغيك. الحساب هنا غيعطينا زيرو، زيرو كيساوي زيرو صحيح. دونك هادشي اللي لقيت هنا راه صحيح. هنا عندنا إكس كتساوي إيكغيك و إيكغيك كتساوي موان زد. دونك راه إيكغيك ملي كتساوي هادي و إيكغيك كتساوي هادي، دونك راه إيكغيك كتساوي إكس كتساوي موان زد. فوالا اون كونكلي كو إيكغيك كتساوي إكس كتساوي موان زد. مي هما شنو راه خداو هاد لي كوفيسيون إيكغيك و إكس بالموان. دونك كضرب هنا كلشي في الموان تولي موان إيكغيك موان إكس كتساوي زد. فوالا وهنا ملي كلهم كيتساواو دونك نعوض بواحد فيهم. دونك انا الفيكتور اصلا كان يعني اكس ايكغيك زد، دونك انا غنعوض بواحد فيهم مع كلهم كيتساواو. غتولي الاكس راه موان اكس والايكغيك راه موان ايكغيك، ولكن ما نكتبش موان ايكغيك نكتبها حيت حنا كتبنا بدالة اكس غتكون موان اكس. والزد راه زد لكن ما نكتبش زد غنكتب اكس، حنا خدينا واحد الفاريابل باش نعملو باكس ويبقى لنا الفيكتور ديالنا على شكل موان زان موان زان ان. دونك الفا خصها تكون كتساوي ان. Douze la question numéro 15. La dimension du sous-espace propre associée à la valeur propre moins 1 de A. Donc, بداو بلا formule ديال dimension ديال sous-espace propre ديال E lambda. dimension ديال E lambda هو n moins le rang ديال A moins lambda I1. lambda نعوضها بموان 1 و n نعوضها ب 3. دونك غتولي عندي هنا موان موان تولي بليس اي 3. دونك اول حاجه غنمشي نحسب لا ماتريس A بليس اي 3. A بليس اي 3 غنحسبوها نلقاو على هاد لا ماتريس. دونك هاد لا ماتريس لو رون ديالها راه اصغر او يساوي 3. دونك سوا يكون 3 سوا يكون 2 سوا يكون 1. الا مشينا للديمونسيون 3، في الديمونسيون 3 نقدروا نجبدوا غير ماتريس وحده اللي دوردغ 3 اللي هي هادي، وهادي اللي حسبنا لها الديتيرمينون ديالها غتلقاوها كتساوي 0. دونك ملي الديتيرمينون ديالها كتساوي 0 غادي نهبطوا لا ديمونسيون 2، يعني الرتبه تحت منها ديمونسيون 2. نقدروا ناخذوا هاد لا ماتريس ها هي دوردغ 2. الا مشيت تحسب لها الديتيرمينون ديالها غادي نلقاه 0. كذلك ها واحد لا ماتريس اخرى دوردغ 2 نقدر ناخذها من هنا. الا حشيت لها الديتيرمينون ديالها غنلقى زيرو. كاع لي ماتريس اللي غنقدر ناخذهم هنا دوغ دو غنلقى الديتيرمينون ديالهم كتساوي زيرو. دونك ماشي لوغون ماشي 3 وماشي 2، دونك غيكون 1. علاش؟ حيت هاي واحد لا ماتريس دوغ 1 فوا 1، هاي ماتريس 1 فوا 1 يعني هاد الكوفيسيون لي موان 1 يعني هاد العدد الحقيقي. دونك الديتيرمينون ديالو راه كيخالف الزيرو. دونك في هاد لوكا غيكون عندي لو رون ديال ا بلس اي 3 كيساوي 1. ملي ماشي 3 وماشي 2 راه غيكون 1. دونك وهنا غنجي نحسب 3 موان 1 اللي كنا لقيناه في لو رون غتعطينا 2 يعني. دونك هاد لا فالور بروبر اللي هي موان 1 غتعطينا 2 فيكتور بروبر اللي هما تعطينا 2 فيكتور بروبر. في لو كان الاولى اللي كانت عندنا لا فالور بروبر اللي هي 1، حنا شحال لقينا فيكتور بروبر وحده. كون مشينا حسبنا الديمونسيون ديالها غنلقاو كيساوي 1. دونك لا ديمونسيون راه كيعني ليا شحال من فيكتور بروبر غادي تخرج لي ديك لا فالور بروبر. دونك هاد الفالور بروبر اللي هي موان 1 عطاتني 2 فيكتور بروبر، و لا فالور بروبر 1 عطاتني ان سول فيكتور بروبر. دونك شكلوا لنا ثلاثه لي فيكتور، و لوردر ديال لا ماتريس اللي عندنا ا حتى هي دوردر 3. دونك 3 ديال لي فيكتور و لا ديمون يعني لوردر ديال لا ماتريس اللي هو 3. دونك لا ماتريس نيسيسيرمون دياغوناليزابل.
دونك يعني في هاد الكيسيون 6 لا ماتريس ا اي نيسيسيرمون دياغوناليزابل. يعني نحاولوا هاد اللعيبه نديطايوها شويه. كيف قلنا ملي تكون عندنا لا ماتريس عندها واحد الرتبه ان وعندها يعني قد الرتبه ديالها قد لي فالور بروبر اللي عندها، دونك نيشان تنقول بلي راها دياغوناليزابل ا كونديسيون كو دوك لي فالور بروبر يكونوا ديستانك مختلفين. اما الا كانوا عندها يعني الرتبه ديالها 3 باغ اكزومبل، وفي هاد اللوكا لقينا عندنا غير دو فالور بروبر اللي هو 1 و موان 0، حيت في البولينوم كاركتيرستيك الا جينا نحدو شحال من سوليسيون عندنا راه غنلقاو غير 1 و موان 0. دونك عندها غير دو فالور بروبر وهي لوردر ديالها 3. ماشيش نقول عليها بلا راه الرتبه ديالها 3 وعندها غير دو فالور بروبر نقول بلا راه ماشي دياغوناليزابل، لا تنمشي نحسب الديمونسيون اللي غادي يبرهن ليا واش دياغوناليزابل ولا لا. المهم عندنا لي دو فالور بروبر موان 1 و 1، موان 1 تعطيني دو فيكتور و 1 تعطيني فيكتور، دونك حنا كملنا 3 ديال لي فيكتور اللي هما نفس الرتبه ديال لا ماتريس، دونك نقولوا دياغوناليزابل. وهذا الشرط راه تحقق هنا في لا فالور بروبر 1. مشينا حسبنا الفيكتور لقيناه عندنا فيكتور واحد، وملي حسبنا الديمونسيون ديال او موان 1 راه لقيناه دو فيكتور. راه كون مشينا حسبنا حتى الفيكتور بروبر نيشان بالموان 1 راه غادي نلقاو عندنا دو فيكتور. دونك سوا نمشي نحسب لي فيكتور بروبر نيشان وغنشوف شحال لقيت، اولا نمشي نحسب غير الديمونسيون راه الرقم اللي كيساوي ليا راه تيقول لي شحال عندي من فيكتور بروبر في هاد لا فالور بروبر. دونك كاسيون يعني 16 راه يعني ما الا غير كونكليزيون من داكشي اللي حسبتيه في الكاسيون 14 و 15. دونك غتقول ا نيسيسيرمون دياغوناليزابل.